بسم الله الرحمن الرحيم. سنتحدث اليوم في هذا الفيديو القصير جدا عن موضوع الساعة، وهو فيروس كورونا. وفيروس كورونا كأي فيروس من الفيروسات التي تم اكتشافها منذ أكثر من 100 سنة، من القرن ال19. ولكن لاحظت أن الناس يتداولون فيما بينهم فيديو لشخص يزعم أنه طبيب، والأسف لا يفقه في الطب إلا قليلا. هذا وهو أيضا رئيس مركز في عمان، ويدعي أن الفيروس مادة ميتة، وهذا مخالف لأبسط أبجديات الطب. الفيروس يا أحبابي هو عبارة عن كائن حي، كائن حي دقيق جدا، وهو مكون من مادة الحياة التي تشكل خلايا الإنسان، وهو DNA، بالعربي الحمض الريبي النووي. خلايا جسم الإنسان تتكون من هذه المادة، وخاصة يوجد هذا في نواة الخلية، وهو المسؤول عن نقل الصفات الوراثية، ويحتوي على الجينات والصبغيات والمواد التي تنقل الصفات الوراثية من جيل إلى جيل، ومن إنسان إلى إنسان آخر. فكيف يقول أنه مادة ميتة؟ ثم أبسط شيء من الناحية المنطقية، هل المادة الميتة تتكاثر؟ لو سألت طفل صغير وفرجيته قطة ميتة وقلت له أن هذه القطة بعد ساعات أو بعد أيام ستصبح قطتين أو 3 أو أكثر، ألا يسخر منك ويضحك عليك ويقول كيف ميتي بدها بعدين تخلف قطط؟ فالمادة الميتة لا تتكاثر، ميتة. الإنسان عندما يموت ماذا يحصل له؟ هل يمكن أن يتكاثر؟ يعني أمور مخالفة للعقل المنطقي. يعني هذا الشخص يستهبل ويستحمر البشر. الفيروسات، أو بالعربي اسم الحمات الراشحة، كما كانت تدرس في جامعة دمشق العريقة قبل 60-70 سنة و100 سنة. الفيروس لا يعيش إلا على مضيف، إلا على جسم حي أيضا، هو الإنسان أو الحيوان، فلا يستطيع أن يعيش خارج جسم الإنسان. يعني بمعنى آخر، ما يقوله الإعلاميون وغيرهم أن الفيروس مجرد أن يخرج من الإنسان يبقى حي، هذا كلام مخالف للقوانين الطبية وللقواعد الطبية. الفيروس مثل السمك لا يعيش إلا في الماء. إذا أخرج من الماء ماذا يحصل بالسمك؟ قد يعيش بضع ثواني أو بضع دقائق ثم يموت. فهل إذا مات وأرجعته إلى الماء سيحيا من جديد؟ لا يحصل هذا مخالف للقانون الإلهي الرباني الذي قدره أن الميت لا يمكن أن يصبح حي إلا بقدرة الله وفي اليوم الآخر. الإنسان حينما يموت لا يمكن أن يصبح حيا بعد دقائق أو بعد ساعات. فأيضا الفيروس إذا خرج عن الإنسان من الإنسان يموت فورا. فما يتناقله الناس أنه يبقى على الطاولة ويبقى في المرحاض ويبقى هنا وهنا، كله تدجيل وزعبرة
وكلام فارغ وتهويل وتضخيم وتخويف للناس. الفيروس لا ينتقل من الإنسان إلا إلى الإنسان مباشرة، وليس بشكل غير مباشر، ليس بشكل غير مباشر إطلاقا. أتحدى أكبر عالم وجود على وجه الأرض أن يقول أنه يستطيع أن يبقى حي على الأرض ولو لبضعة دقائق. فلذلك هذا التخويف الكبير سيقتل الناس أكثر من الفيروس، أكثر من الفيروس. فالفيروس لا ينتقل من الإنسان إلا إلى الإنسان مباشرة عن طريق الرذاذ الذي يخرج من فم المصاب أو من أنفه ويصيب الإنسان الآخر مباشرة. أما إذا عطس إنسان ما مصاب أو سعل أو ووقع هذا الرذاذ على الأرض فالفيروسات تموت مباشرة وغير قابلة للحياة إطلاقا إطلاقا. يعني هذه أريد بس منكم يعني تفكروا بالناحية صحيح. أنتم تجهلون المعلومات الطبية وهذا شيء طبيعي. يعني أنتم لم تدرسوا الطب كما نحن درسناه وكما نعايشه منذ 50 سنة أو أكثر. يعني مهما طلعتم ومهما قرأتم وهذا لن تحصلوا على 1 بالألف مما يحصله الطبيب في خلال دراسته 6 سنوات أو 10 سنوات. ولكن للأسف بعض من درس الطب أيضا هو أجهل من الجهلاء. يعني أنا أحمل على الأطباء أكثر من الناس العاديين، لأن الناس العاديين لا معذورون لا يعرفون هذه الأمور. وحتى لو ذهبوا إلى المصادر على جوجل وقرأوا عنها قد لا يفهمونها وقد لا يدركونها، وهذا شيء طبيعي. يعني لا يؤاخذون على ذلك. فلذلك أنا أردت أنه بس بشكل سريع أبين توعية صحية مبسطة أن الفيروس أولا مادة حية، هو يأتي في المرتبة التالية من الكائنات الحية. الكائنات الحية هي الدقيقة هي 3، الطفيليات هي أكبرها، ثم الجراثيم ثانيا، ثم الفيروسات، وأطوالها تقدر بالنانو. النانو اللي هو جزء من مليون من الملي متر، قد يكون 10 نانو 100 نانو أو قريب من هذا. ولا يمكن أن يرى إلا بالمجهر أو المجهر الإلكتروني وليس المجهر الضوئي العادي. وهذا الفيروس يختلف عن بقية الكائنات الأخرى، أن الكائنات الأخرى تستطيع أن تعيش في الماء وفي الهواء وفي التراب وفي الأرض، وإذا وقعت الأرض يمكن تنتقل إلى الإنسان مباشرة. أما الفيروس لا يستطيع أن يحيا ويتكاثر إلا على جسم الإنسان أو جسم الحيوان، يعني على جسم كائن حي. فهو كائن حي يختار كائن حي لكي يتكاثر عليه، فلا ينتقل إلا بشكل مباشر. فاطمئنوا ولا ترتعبوا وتتخوفوا، وكل هذه الهيصة وكل هذا جنون البقر الحيواني أو الإنساني الذي تشاهدونه على الكرة الأرضية كله عبارة عن زعبرة وعبارة عن تخويف للناس، ولا بحاجة إلى عشر ما يتخذ من هذه التحذيرات وهذه الاحتياطات. يعني احتياطات مبالغ فيها جدا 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 جدا. فالفيروس هو أضعف من أن يحدث هذه الهزة لدى الناس، ولكن الله عز وجل يريد أن يعاقب البشرية، فأرسل لهم هذا، وأنا سميته الجندي
المجهول الذي أثار الرعب، وكتبت عنه مقالات عديدة. ونكتفي بهذا الأمر، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.